الصباحات والجو جميل هذا اليوم، وفراشات قد قالت هذا فصل الصيف، ورفيقاتي قلنا هيا للنزهة هيا، ما أجمل هذه الرحلة هيا يا Bonjour, في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على موديول 2 لي لوجيسيال سيستم ديكسبلوطاسيون. كنا ديجا درنا واحد اللايف. انا غادي ندير هذا الفيديو بالنسبه للناس اللي ما حضروش. البلان ديالنا غادي يكون على الشكل التالي، يعني شنو غادي نشوفوا في هذه الحصه هذه. غنشوفوا لا فونكسيوناليتي دو باز دان سيستم ديكسبلوطاسيون، لي ديفير تيب de système d'exploitation, l'environnement graphique d'un système d'exploitation. شنو غادي نشوفوا في هذا l'environnement؟ غنشوفوا شنو هو بيرو، شنو هما لي زيكون، لي راكورسي، هي لا فenêtre، barre des tâches et menu de marée. دونك ناخذ واحد لاكتيفيتي. عندنا جوج ديال الناس بغاو يهضروا مع بعضياتهم، الاول تيهضر بالفرنسيه والثاني تيهضر بالعربيه، حتى شي واحد فيهم ما كيقدر يفهم الاخر، واش ممكن يتواصلوا مع بعضهم وهما ما تيفهموش بعضياتهم. دونك الجواب هنايا غادي يكون وي. كومون كيفاش؟ دونك هما خاصهم واحد المترجم اللي غادي يكون كيهضر باللغات بجوج باش يدير لا تراديكسيون. لا ميم شوز بالنسبه لعلاقه الانسان مع لورديناتور. دونك هنا عندنا لورديناتور جوستومون الماتيريال، غير الماتيريال يعني غير الاله فقط. دونك الاله باش غادي تكومونيكا مع لوم الانسان، يعني الانسان ما تيفهمش اللغه ديال الاله والاله ما تفهمش لغه الانسان. شنو هي الطريقه ديال التواصل؟ خاصنا واحد تراديكتور اللي كيكون على شكل سيستم ديكسبلوطاسيون. ان سيستم ديكسبلوطاسيون شنو هو؟ Donc, un système d'exploitation est un ensemble de programmes permettant de rendre l'ordinateur fonctionnel. Donc, واحد système d'exploitation هو مجموعة ديال البرامج اللي كتمكن لينا داك الحاسوب كتخليه يشتغل خدام. C'est logiciel de base de l'ordinateur. كنا شفنا deux types de logiciels, logiciel de base et logiciel d'application. Donc, système d'exploitation c'est un logiciel de base. هو واحد البرنامج اساسي. الا ما كانش لينا هذا اللوجيسيال دو باز ما غاديش يخدم لينا هذا الاورديناتور ديالنا. دونك ils permettent la gestion des ressources matérielles et la gestion de l'ordinateur. تيمكن من اداره، يعني يدير لنا، يعني المدير. شنو الدور ديال المدير؟ هو انه تينظم كل حاجه. كينظم اش؟ كينظم لنا البرامج والماتيريال الالات. لي برينسيبال فونكسيوناليتي يعني الحوايج الاساسيه اللي تيدير لنا هذا السيستم ديكسبلوطاسيون. assurer le contrôle et le fonctionnement de la partie matérielle، يعني كيضمن لنا التحكم والتشغيل بالاجهزه. D'accord. Faciliter la communication entre l'utilisateur et le matériel à l'aide d'une interface graphique. كيسهل لنا التواصل ما بين المستعمل اللي هو الانسان والماتيريال بمساعده اش؟ واحد الانترفاس غرافيك. الانترفاس غرافيك احنا غادي نتعرفوا عليه. réaliser la liaison entre les ressources matérielles et l'ordinateur et le logiciel d'application installé. كيدير لنا واحد ليزون، واحد الرابطه ما بين الموارد ديال الاجهزه والاجهزه ديال الاورديناتور اللي هو l'écran, la souris, الكلافيي اكسيتيرا. et les logiciels d'application installés والبرامج التطبيقيه اللي مانستاليه ديجا عندنا في الاورديناتور. gérer la mémoire et le stockage des données dans un ordinateur. كيدير لنا اداره التخزين ديال المعطيات اللي كتكون في الاورديناتور. permettre d'installation et lancement des applications sur l'ordinateur. كيمكن ليا انني انستالي، كيعطيني الامكانيه انني انستالي واحد لابليكاسيون في الاورديناتور ديالي. دونك الا ما كانش سيستم ديكسبلوطاسيون ميمكنش لي ندير هادشي كامل، ميمكنش لي نتواصل مع الاورديناتور، ميمكنش لي انستالي لي زابليكاسيون، ميمكنش لي نخزن لي دوني ديالي نخزنهم في الاورديناتور اكسيتيرا. دونك غادي نتعرفوا على الانواع ديال لي سيستم ديكسبلوطاسيون. ما عندناش فقط غير ويندوز. باغ اكزومبل حنا غادي نهضروا على الويندوز، غادي نتعرفوا على الويندوز براسها ولي فيرسيون ديالها ولي زوطخ سيستم ديكسبلوطاسيون. دونك عندنا هنايا ويندوز اكس بي، يعني هذه واحد الفيرسيون قديمه ديال سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز. عندنا ويندوز 7، فوالا. عندنا ويندوز 8، عندنا ويندوز 10 اللي غادي نخدموا بها في هذا البيسي هذا. وعندنا شركه اخرى يعني سيستم ديكسبلوطاسيون اخر من غير الويندوز. عندنا اوبانتو، عندنا فيدورا، عندنا ماكنتوش ديال الشركه ديال ابل. بالنسبه لي تليفون حتى هما عندهم لي سيستم ديكسبلوطاسيون. دونك قلنا اي سيستم انفورماتيك ما يمكنش يخدم ليا بلا ما يكون عنده واحد سيستم ديكسبلوطاسيون.
كيما الحاسوب ديالي كيما كيخدم سيستم ديكسبلوطاسيون، حتى الهواتف كنخدموا بدي سيستم ديكسبلوطاسيون اشهرهم ديال ايفون، اندرويد وغيرهم. خدموا كيما قلنا بسيستم ديكسبلوطاسيون اندرويد. عندنا الويندوز فون دونك من شركه ديال ويندوز نيت، وعندنا الايفون كاملين تنعرفوه. دونك هاد السيستم ديكسبلوطاسيون الا ما كانش ما غاديش يخدم ليا لا الحاسوب ولا الهاتف. دونك دابا غادي نتعرفوا على لونفيرونمون غرافيك. من الاحسن نتعرفوا على لونفيرونمون غرافيك ديال ويندوز 10. اون فوا كنشعل البيسي ديالي اول حاجه تتبان ليا هي هاد الشاشه اللي قدامكم كامله، هذه هي البيرو، تنسميوها البيرو او المكتب. داكوغ. هاد المكتب هذا مناش كيتكون من هنا، هاد اللي كتبان لكم بالازرق هذه هي الصوره ديال الخلفيه. عندنا هنايا واحد الصور صغيورين تنسميوهم دي زيكون او بيان بالعربيه كنقولوا ايقونه. شنو هي هاد الايقونه غادي نتعرفوا عليها. عندنا هنايا لتحت بوطون ديماري غادي نتعرفوا عليها من بعد شنو الخدمه ديالها. عندنا هنايا لا زون دو نوتيفيكاسيون. عندنا هاد البلاصه هنايا كتكون ديال لا باغ دو لونسمون رابيد. وهاد الشريط اللي لتحت كامل تنسميوه لا باغ دي تاش. شنو هي لا تاش هي واحد الحاجه تنديرها. باغ اكزومبل الا قلت لك شنو هما لي تاش باش كنسلقوا مثلا البيض، غتقول لي كنعمروا الكاسرول بالماء، هذه هي الطاش الاولى. الطاش الثانيه كندير البيض في الماء. الطاش الثالثه كنشعل البوطه. الطاش الرابعه كنحط الكاسرول في فوق البوطه. داكوغ. هادو هما لي تاش. يعني الطاش هي واحد الحاجه تنديروها باش كنوصلوا لواحد الحاجه. لا باغ دي تاش يعني اي حاجه كنديرها في الحاسوب ديالي كتبان لي هنا. باغ اكزومبل هنايا فاتحه بزاف ديال الحوايج، فيما كنفتح واحد الحاجه كتطلع لي هنا، كتبان لي راه كاينه عندي هنا. اول حاجه غادي نتعرفوا شنو هما لي زيكون. باغ اكزومبل الا وريتك هادي وقلت لك شنو هذا، غتقول لي اوتوماتيكمون سي واتساب. تري بيان. باش عرفناه الواتساب عرفناه بهاد الصوره هادي. دونك هاد الصوره هادي ولات مرتبطه بالواتساب. دونك الايقونه هي واحد الحاجه كتخليني كنتعرف اشنا هو هذاك الفيشي ولا شنو هي ديك لابليكاسيون. الا جيت قلت لك شنو هي هذه بيان سور غادي تقول لي فيسبوك. ميمكنش نجيب شي واحد ما عمره ما شاف فيسبوك ونقول له ديال اش هذه، ما غاديش يقول لي فيسبوك. ولكن اون فوا غادي نقول له فوالا هاد ليكون هذه فيما تشوفها راه عرف راه لابليكاسيون فيسبوك، صافي غادي يعرفها. هاد الايقونه هذه كتمثل ليا ديال ويندوز 10 سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز 10. عندي هاد الايقونه هذه ايكون ديال اندرويد. تري بيان. عندنا هاد الايقونه هذه ديال شركه ابل. دونك الايقونه هي واحد الحاجه تدل على واحد اللوجيسيال ولا واحد الفيشي. دونك الا جيت قلت لك هاد الايقونه هذه انت عمرك ما شفتيها، غادي نقول لك هاد الايقونه هذه فيما تشوفها عرف راه كتدل على واحد الدوسي. غنتعرفوا من بعد شنو هو دوسي. دونك فيما تشوف شي حاجه صفراء عرفها راه دوسي، سي ان دوسي. هادشي راه ديجا ذكرناه في الدرس اللي كنت عطيتكم في الجروب فيسبوك. دونك شنو هي ليكون؟ ce sont des petites images dans le bureau. chaque icône représente un programme. donc كل ايقونه كتمثل ليا واحد البرنامج، سواء دوسيي سواء فيشيي سواء لوجيسيال راكورسي اكسيتيرا. لو في دو دوبل كليك زعما الا بغينا نفتحوا هذيك الايقونه نفتحوا اشنو فيها. مثلا في التليفون كنكليكي غير مره واحده بصبعي. هنا في الاورديناتور كندير دوبل كليك جوج المرات، كنكليكي دو فوا. الا عطيتك مثلا هاد جوج الايقونات وقلت لك اشنو الفرق بيناتهم، اذا جينا نقلبوا على الفرق غنلقاو باللي هذه ايقونه يعني عندنا هنايا الصوره ديال الايقونه ليكون تحت منها الاسم. هذه عندنا الصوره تحت منها الاسم، ولكن زايد عندنا هاد الفلاش. هاد الفلاش اللي في تحت في اليسار في الجنب. دونك اشنو الفرق ان هذه سنسميوها ايكون عاديه وهذه راكورسي. قولوا مزيان سي ان راكورسي. شنو الفرق ما بين ايكون شنو الفرق ما بين راكورسي؟ الفرق ما بين ايكون عاديه هو ان بحال قلنا الموطن ديالها الاصلي هي هاد البلاصه فين محطوطه دابا بيرو ياك. باغ كونطخ هذه البلاصه ديالها ماشي هنايا، البلاصه ديالها كاينه في واحد البلاصه غير انا جبت حطيتها هنايا، هزيتها من واحد البلاصه حطيتها. ناخذ مثال باغ اكزومبل عندي هاد اللوجيسيال هذا سميتو كامتازيا. هذا سي ان راكورسي. عندنا هنا واحد الراكورسي. باش عرفتوا راكورسي بهاد الفلاش دائما كنفرق ما بين ايكون عاديه بحال هذه ايكون عاديه وراكورسي. هادو اللي عندنا هنايا راكورسي
بهذا السهم هذا. دونك الراكورسي شنو هو؟ مثلا هذا اللوجيسيال هذا الا بغيت نفتحو فين خاصني نمشي؟ شوفوا لاحظوا هنايا لومبلاسمون ديالو اللي طلعت ليا، عندنا بروغرام تك سميث كامتازيا. دونك الا بغيت نفتح هذا نورمالمون فين كنمشي للبروغرام، كنمشي لتك سميث، كنمشي لكامتازيا، كنقلب عليه هنايا. فوالا ها هو، شفتوا هنايا ما عندوش راكورسي. علاش؟ حيت الموطن الاصلي ديالو هو هاد البلاصه. لكن انا عوض ما ندير هاد المراحل، ندخل هنا وندخل هنا وندخل هنا باش يلاه نوصل له، مادام انا كنحتاجو بزاف، دونك غادي ندير له بحال هكا كليك droite بلا سوري، تطلع ليا موني كونتكستويل. هذه اللي تطلع ليا تنسميوها موني كونتكستويل. تندير انفوايي فيغ، صيفطوا ليا لفين؟ صيفطوا ليا البيرو باش يكون حدايا دائما فيما نبغيه نفتحو. غادي نلقاه هنايا في البيرو. فوالا ها هو تزاد لينا، هذه اللي كانت ديجا وهذه اللي تزادت. دونك اذا لاحظنا غادي نلقاو باللي هنايا تزادت ليها واحد السهم. دونك هذا ولا راكورسي. دونك الدور ديال راكورسي انها كتسهل عليا الطريق. سي ان لين فيغ ان بروغرام. نرجعوا الكور ديالنا ونشوفوا التعريف ديال راكورسي. ان راكورسي ايطاليان فيغ ان بروغرام فيشي، يعني هي الطريق الواحد البرنامج، سواء يكون فيشي دوسيي اللي غادي نعرفوا شنو هما. فيشي ودوسيي غنعرفوا ان شاء الله شنو هما. ليكتور دو ديسك، on reconnaît qu'une icône est un raccourci par la petite flèche en bas à gauche de l'icône. باش كنعرفوها باللي هاد ليكون راها راكورسي، كنعرفوها بهاد الفليش اون با، تنعرفوها راه راكورسي. دابا غادي نعرفوا شنو هي الفenêtre. Fenêtre est une zone rectangulaire qui apparaît à l'écran pour afficher le contenu d'un dossier par exemple ou un logiciel. دونك fenêtre الا جينا نشوفوا المقابل ديالها بالعربيه هي نافذه وبالانجليزيه هي ويندو. هذا سي اون فenêtre. الفenêtre كيكون الشكل ديالها مستطيلي بحال هذه اللي فاتحه انا هنايا اللي فيها الكور. هذه راه سي اون فenêtre، تنسميوها فenêtre. ها هي مربعه او مستطيليه. دائما الا فتحنا بزاف ديال لي فenêtre، فوالا هذه سي اون فenêtre. جوجل كروم فاش كنفتحها تعطيني فenêtre. الا لاحظنا الحاجه المشتركه ما بين لي فenêtre غنلقاو هاد ثلاثه د الحوايج. اي فenêtre غنفتحوها كيف ما كانت بغات تكون غادي نلقاو هاد ثلاثه د الحوايج دائما. هذه شنو الدور ديالها؟ عاد الشريطه، المربع والعلامه. هاد الشريطه شنو الدور ديالها؟ تنسميوها غيدويغ، بعدا تنسميوها غيدويغ. الدور ديالها انها كتخفي ليا هذاك الفenêtre، كتخليها ولكن كتخبيها بحال هكا. كنكليك عليها كتهبط لتحت، كتخبى في لا بار دي تاش. هاد الفenêtre هادي تسميوها اغروندير يعني كبر. فاش كتكون صغيره كتكون سميتها اغروندير. فوالا كنكليكي عليها كتكبر ليا الشاشه. وفاش كتكون الشاشه كبيره نيفو انفيريور كنكليكي عليها كتصغر. دونك الدور ديالها انها كتكبر او كتصغر. داكو. وعندنا البوطون الاخرى سميتها فيرمي. الدور ديالها انها كتسد ليا داك الفenêtre، ماشي كتهبطها بحال غيدوير كتهبطها كتخبعها عليا هنايا، وانما كتسدها بمره. هذه هي الفenêtre. كل فenêtre كتلاحظوا باللي عندها المحتوى ديالها الخاص. باغ اكزومبل هاد الفenêtre هادي هانتوما كتشوفوا المحتوى ديالها شنو مكتوب فيها هنايا، فايلز، هوم، تولز، اكسيتيرا. الا فتحت هاد الفenêtre هادي ديال جوجل كروم وبيان هذا كتشوفوا نتوما بلي المحتوى ديالها مختلف. جوجل كروم كذلك مثال المحتوى، يعني كل فenêtre عندها المحتوى ديالها. هذه هي الفenêtre. كنلقاو هنايا كذلك منيو ديماري. هي بحال التليفون ديالنا فاش كنكليكو على ديك المنيو تطلع لنا كاع لي زابليكاسيون اللي مانستالين اللي عندنا في التليفون. ميم شوز هنايا منيو ديماري. اون فوا كنكليك على منيو ديماري كيطلعوا لي هنايا كاع لي زابليكاسيون اللي انستالي عندي في البيسي ديالي كما كتشوفوا. داكو. هذه هي الخدمه ديالها. بغيت نفتح واحد لابليكاسيون، سواء كنجي لهنايا كنقلب عليها هكا يدويا نشوف باش كتبدا هاد لابليكاسيون واش بلا لتر سي اكسيتيرا. كليكي على لا لتر اللي كتبدا به ونقلب عليه، يا اما كنجي هنايا وكنكتب السميه ديالها. هذه هي منيو ديماري. تعرفنا على لونفيرومون غرافيك ديال سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز 10. هادشي اللي تعرفنا عليه دابا راه كينطبق على جميع لي فيرسيون ويندوز. كاع لي فيرسيون ويندوز تقريبا
فيهم هادشي اللي قلنا دابا. يعني الا عرفت نخدم غير بوحده، فيما كتجي شي فيرسيون جديده كنعرف نخدم بها. لا ميم شوز بور تليفون اللي عنده الاندرويد فيرسيون 6 ولا 4، راه لا ميم شوز بالنسبه اللي عنده الاندرويد فيرسيون 10. يعني كتلقى غير بلي هذاك الشيء متطور زياده، اما هو راه نفس الشيء تقريبا. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه وخدتوا فكره على لونفيرونمون دو ترافاي. فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هو دوسيي، كاس كان فيشي، كاس كون اكستنسيون. دمتم في امان الله.